حوالي شهر في راسي ألاعب الأفكار، وأدور طوارق القصيدة الحماسية، وبجلس الحالي ما أبي جلسة السماء، وبسامر قصيدي وأتغنى بطارية. قصيدة قصيدة لا طارت تخطف الأنظار، تباشر بها كل اللحون الموسيقية، تباشر بها كل اللحون الموسيقية. على طيب في وصفه تعب الشعر، ولا يوصف فكرة وحبكه وقافيه. يا غانم على عرسك يوم جاتني يخبر، بطوح حروف الشعر وتجيك جبرية. يا من صايله من ضقت يا وافي يا الاشبار، وقف معك في وقفه لا ارادية. حبيب النشام فزعه الضايق المحتار، كريم السجايا طيب ما بني خيه، ولا انسى ابوك الطيب اللي يابد ما ضاع، اخذ كل علم طيب وصار مارية. اخو سعدة الليلة معزة وله مقدار، يعرفون وقفته وتعرف مساعيه. اخو سعدة الليلة معزة وله مقدار، يعرفون وقفته وتعرف مساعيه. وجدك عسى الله يرحمه طيب الاذكار، ابو دهام يوقف بالامور الحماويه. وخوالك تعشق الضيف وتكرم الخطة، وعلى كثر ما فيهم كرم فيهم حمية. ومن شمر اللي تعطي الحق مهما صار، رجال انت ضد الخصم وتزود الكيه. من جبال حايل لين ما توصل السنجاب، وشمر لها نار على المعتدي حيه. وسما الجهدي واضح ما عليه غبار، من ديارنا لين الحدود الشمالية. وسما الجدي واضح ما عليه غبار، من ديارنا لين الحدود الشمالية. حوالي شهر في راسي ألاعب الأفكار، وأدور طوارق القصيدة الحماسية، وبجلس الحالي ما أبي جلسة السماء، وبسامر قصيدي وأتغنى بطارية. قصيدة قصيدة لا طارت تخطف الأنظار، تباشر بها كل اللحون الموسيقية، تباشر بها كل اللحون الموسيقية. على طيب في وصفه تعب الشعر، ولا يوصف فكرة وحبكه وقافيه. يا غانم على عرسك يوم جاتني يخبر، بطوح حروف الشعر وتجيك جبرية. يا من صايله من ضقت يا وافي يا الاشبار، وقف معك في وقفه لا ارادية. حبيب النشام فزعه الضايق المحتار، كريم السجايا طيب ما بني خيه، ولا انسى ابوك الطيب اللي يابد ما ضاع، اخذ كل علم طيب وصار مارية. اخو سعدة الليلة معزة وله مقدار، يعرفون وقفته وتعرف مساعيه. اخو سعدة الليلة معزة وله مقدار، يعرفون وقفته وتعرف مساعيه. وجدك عسى الله يرحمه طيب الاذكار، ابو دهام يوقف بالامور الحماويه. وخوالك تعشق الضيف وتكرم الخطة، وعلى كثر ما فيهم كرم فيهم حمية. ومن شمر اللي تعطي الحق مهما صار، رجال انت ضد الخصم وتزود الكيه. من جبال حايل لين ما توصل السنجاب، وشمر لها نار على المعتدي حيه. وسما الجهدي واضح ما عليه غبار، من ديارنا لين الحدود الشمالية. وسما.